يا ابو منين، يا ولادتي ويا خاوتي ويا بنين عمي، اللي دار لي هذا الشيء، هذا السحر. او عندي درك يخش رمضان يعود عندي عام، ارواحوا نحوهولي، اني ما قدرتش. على وجه ربي، على وجه ربي نحولي هذا الشيء. انا مسامحتكم دنيا واخره، راني مسامحتكم، راني مسامحتكم عند ربي وعند العبد. نحولي هذا الشيء برك، راهو عقلي تودر. ادعوا معايا يا عباد الخير، ان شاء الله نرتاح يا ربي. امين. راني تعبت يا ربي، راني تعبت. يمشي لي داروهولي، راني تعبت. نحولي هذا الشيء، انا يعني مانيش تاع شر، انا خلاص، انا في عمري بالمر ما درت حتى حاجه تاع شر. حابه نرتاح برك يا ربي، ماني حابه لا مال، ماني حابه قش، ماني حابه طوموبيلات، انا حابه نرتاح برك يا ربي. ان شاء الله. كثر خيركم وحمى والديكم، نحولي هذا الشيء برك، راني مسامحتكم دنيا واخره يا رب، دنيا واخره. راهو عقلي راح.